أرسل زينام نتقرأي بعلاو فتح بمغمات ندقاو إداتاو نتبرين معزاو زاتا كم زدل تقليجو كتابة ترعاتو نفلماوان بكلتا ورداتات تقرأي تجميرو كاب زيناتات وصاي بقرص امريكا زتماررا تشاينان هاغرات اسيان وعلي ناصا نغد فريمن سلام تعنا هبلنا زخبركم متخاتلتي تلفزيون تግራይ الساعه زحزنايم علتاو زيناتات انه حزنا قريبنا زيناتات ساعات بمراح انا تخلت خفله بمداي ملكت قنقوا سلامون هيلو بسم الله سوميا ستوديو تلفزيون تግራይ بمخان حبرناكم صانحيت كنغبرينا كسام وداتا زيناتاتنا حبركم ناخصنحو دما بخبر عديمه ناب حصرت زيناتات زعلتي كسغركم حصرت زيناتات زعلت دحر ز حصر مسغاغري مسارحتنا هابتو حيزلنا كقربي حبرنا نكتاتل يمسجنا تخلتي سلام طعنا هبل يزخوركم تملكتنا نزعلت زي زحرنا يوم حصرت زيناتات حيزة قريبة لخون مكتتالكم يقدم فلما ممحدار كتما مقلة عصا قطرين زوص اللهم سدرا سوات مرداتا كارتات حزتو مريت ويدما سايت بلان كمزهب افليتو ابز حلفو رحنا حسا ابز تقايد سن سرعت موصع عصا تتقمت نسخونو لعلي 5600 سدرا سوات كاب تقمت 25 2018 عام تمرت جميرو مرداتا كارتات حستو مريت ويدما سايت بلان كم زوهاب حلفي أطاقمان من محدارن مريت كتما مغلا ايت زرؤو تول دبرهان قليصوم كريتا أبستل على اللومن كم زي قبوم استرقاقت اللومن لعلي حدميت زخون أكالات كابتعصا كسروزن اتبوتا ناب بانك مريت آتاو كون كم استقبرون ايت زرؤو تول دبرهان مزرابوم راديو اف ام مغلا 104.4 صبتيبو كوليج طعنا ساينس يونيفرسيتي مقله مس كومبرهنسيف سبيشالايزد هوسبيتال عايدر بموداد ناصا حكمنا كانسر طوب كم زهب حبيروم اتي زوهاب ناصا حكمنا كانسر طوب عدمئن 20 عامتن لعليون زغنا دق انستيو كم زغنن كاب تقمت 19 2018 عام تمرت جميرو نتخاتلتي كلت معالتات كم زصنحون ت هوسبيتال غليصوم حمام كانسر طوب اب كلتيو صوتا زقاطم كوينو 99 غنا اب دق انستيو زرأ كم زغونه كابت هوسبيتال زرخبنا يحبريتا يملخت قبل ريبورترنا افريم رداي صبصيبو سراحتنياتات منغستي وردا حسا اب زباصحو زراتي سدرا سوات اكال غداتن عام زيبلوم ارغاويانن حاجز عصيد اساليطوم سدرا سوات كيستماسلون زباصحو زراتهم سان عامي رغيفو كيترفن بمحساب زتغبر حاجز عصيد بمخانو سدرا سوات امسكينوم حلافي زفر قطبا وردا حسا ايت تسفا ميكائيل غبر مريم كم زغلصو بسراحتنياتات منغستي استخايد وفر حاجز عصيد ناب كلن طابياتات تاوردا بمسفح قصالنت كم زلو غليصوم كبل حبريتان ركبن وردا حسا صبصيبلو اب وردا حوزين اب زباصحو زراتي سدرا سوات وفرع عصيد تقايدوم بتوفر عصيد حجز تجبر لهم وجنات زراتي اوانو بزي حلو زناب كيبخنن اب غوني سدرا جغانو علن اب زبل مقنيات انستجبر لهم حجز كرعات كم استسمعهم حبيرهم حلافي زفر قطبا وردا حوزين ايت برهان هايلاي اب زمن مهرتي 2017 2018 عام تمرت لعلي 13 هكتار مريت بستفلالي عين الزراتي كم استشفنا بمزخخر زي زراتي اوانو بزي حلو زناب كيباخن حيلتات صدتا تግራይ سراحتنياتات منغستن ابيات تمرتن بلوعل منفس اب مئكاب زراتي كم زركبو حبيروم كبل ركب حزبي وردا حوزين صبصيبو
ኣብ ዞባ ደቡብ ምብራቕን ወረዳ ሕንጣሎ ማርያም ናዝረን ከባቢውን ኳዕትን ምርምርን ስነ ጥንቲ ከም ዝጅምር ቢሮ ባህልን ቱሪዝምን ነፍሊጦም ቢሮ ባህልን ቱሪዝምን ትግራይ ከም ዝሓበሮ ኣብ ልምዓት ቱሪዝም ሓድጊ ዓቕምን ፍልጠትን ትግራይ ዓብይ ተራ ክህልዎ ተስፋ ዝግበረሉ ፕሮጀክት ዘለቐ ሓድጋብ ኢትዮጵያ ኣብ ማርያም ናዝረን ከባቢውን ኳዕትን ምርምርን ስነ ጥንቲ ክጅምር ዘኽእል መድረኽ ህላውነት ተሳሊጦም ኣብ ዝሓለፈ ዓመት ኣብ ምጅማር ፕሮጀክት ዘለቐ ሓድጋብ ኢትዮጵያ መሰረት ዝገበረ ሓበራዊ ሰነድ ስምምዕ ስራሕ ኣብ መንጎ ቢሮ ባህልን ቱሪዝምን ትግራይ ዩኒቨርሲቲ መቐለን ማእከል መጽናዕቲ ፈረንሳይን ከም ዝተፈረመ ዘዘኻኸረት ቢሮ ሰለስቲኦም ትካላት ናብቲ ፕሮጀክት ዝጅመረሉ ማርያም ናዝረ ብምውራድ ትዕዝብትን ምይይጥ ከካይዱ ጸኒሖም እዮም ኣመራርሓን ሰብ ሞያን ቢሮ ባህልን ቱሪዝምን ዩኒቨርሲቲ መቐለን ማእከል መጽናዕቲ ፈረንሳይን ኣብ ዞባ ደቡብ ምብራቕን ወረዳ ሕንጣሎ ምሁራት ዩኒቨርሲቲታት ተወከልቲ ዞባ ሃገረ ስብከትን ወረዳ ቤተ ክህነትን ከምኡ ድማ ናይቲ ከባቢ ክፍላተ ሕብረተሰብን ተወለድትን ኣብ ዝተረኸብሉ ዕላውነቱ ዝተዘተየሉ ኮይኑ ካብ ጥቅምቲ 18 2018 ዓ.ም ጀሚሩ ኳዕትን ምርምርን ስነ ጥንቲ ክጅመር ኢሉ እቲ ቢሮ ዝኸበርኩም ተመልከትና ንዝዕለት እዚ ዝሓርናዮም ሓፀርቲ ዜናታት እዚኦም ነይሮም ስለትምክታልኩም ክብረት ይሃበልና ሰላም ሓፀርቲ ዜናታት ተኸታቲልና ተመሊስና ዝኸበርኩም ተመልከትና ሕዚ ድማ ብዝርዝርና ብንሪኦም ፀብፃባት ክንሰግር ንውሽጣዊ ጸገማት ትግራይ ባዕላዊ ፍታሕ በመቐማጥ ንደጋዊ ዳእታውነት በሪ ክንዓጹን ይሄን ምሄን ክንበሃልን ይግባእ ኢሎም ፕሬዚደንት ጊዜያዊ መምሕዳር ትግራይ ታደሰ ወረደ ፕሬዚደንት ታደሰ ነዚ ዝበሉ ካብ ጉባኤ ህዝባዊ ርክባት ትግራይ ኣገብእ ንውሕስና ብሄር ብዝብል ርእሲ ኣብ ዘዳሎ መድረኽ እዩ ገብረ እግዚአብሔር ገዳሙ ከም ስዕብ ከቕርቦ እዩ ጉባኤ ህዝባዊ ርክባት ትግራይ ኣገብእ ንውሕስና ብሄር ብዝብል ርእሲ ኣብ ትግራይ ናይ ሓፂር ማእኸላይን ነዊሕን እዋን መዋፅእታት ኢሉ ካብ ዘቐመጦም ሓሳባት ምስ ምሁራን ውድባት ፖለቲካ መራሕቲ ሃይማኖትን ካልኦት ኣካላትን ዘትዩ ኣብቲ ዘተሰረኸቡ ፕሬዚደንት ጊዜያዊ ምምሕዳር ትግራይ ሌተና ጀነራል ታደሰ ወረደ ጉዳዩ ውፅና ብትኹረት ርኢና መፍትሒ ክነምጽእ ይግባእ ድሕሪ ምባል ልዕሊ ኩሉ ውሽጣዊ ሰላምናን ሓድነትናን ምሕላው ንቕድም ኢሎም ተውሽጥና ዘሎ ሽግር ኦቴርካ ንምባል ይከኣል ኩሉ وشانك كاتب نرجع عمود خليه كنا جن كنفتحهم دلنا النجارات هلا تخلي سلامنا في المركزي وشتاو سلامنا في المركزي ذي وتحدك كفتح دلنا الشجري ኣካቢ ጉባኤ ህዝባዊ ርክባት ትግራይ ኣባት ዕንበር ህቦገኖም ምሳይ ዘይኾነ ጸላኢ ካብ ዝብል ጎደ ኣባህላ ንውፃእ ክብሉ ሓቢሮም ክንዓጽዎ ዝግባእ ሕማም ድሓር ክንዓጽዎ ዝግባእ ኣጀንዳ ተጋረሎ እዚ ከዓ ፍልልነት ምሳይ ዘይኮነ ኣንጻረይ እዩ ዝብል ብሂል ክዕጸለዉ ልዝብ ንብሔራዊ ረብሓ ህላውን ዝገበረት መጽሔት ኣገብም ብፕሬዚደንት ታደሰ ወረደ ዝተመረቐት ኮይና ኣብ ዙርያ እታ መጽሔትን ዋዕላን ኣመልኪቱ ድማ ካብ ተሳተፍቲ ሕቶን ርእቶን ተባሂቦም እቲ ምኽንያት ክትፈልጥዎ ሞክሩ ትኸዚ ጀሚርኩም ወኒኹም ምናልባት ንሰማዓት ግን ይጽቡቕ እዩ ስለዚ ዝኣግባብ እዚ ዝኣገብእ እዚ ክሰርሕ ተኾይኑሲ ኩሉ ነፃ ኮይኑ ብሓሳብ ክከራኸር ኣለዎ ብዙሓት ትካላት ዘተ የድልዩ ዕርቂ የድልዩ ብሔራዊ ጉባኤ የድልዩ ናባሉ መፅኦም እዮም ግን ክሳብ ሕዚ ውፅኢት ዘይመፀሉ ናብ ተግባር ዘይተለወጠሉ ምክንያት ሓደ እቲ ኸይዲ ንኩሎም ፖለቲካዊ ሓይልታት ኣብ ናይ ትግራይ ጉዳይ ይምልከተና እዮም ዝብሉ ኣካላት ሓቋፋይ ኮይኑ ኣሳታፋይ ኮይኑ ብዘይ ምኻድ እዩ እቲ ናይ ትግራይ ፀገም ውሽጣዊ ኮይኑ እቲ ፀገም መን ምዃኑ ኣውዚ ክትነግሩና ትኽእሉ ዶ እዩ ትዋና ሓቶይ ኣብዚ ሕዚ እዋንሲ ከም ብሄር ኣብ ልዑል ሓደጋ ኢና ዝብል ዘቐመጥኩሞ ከም ውድብ ገምጋምናን ሓሳብና ንሱ እዩ ትኽክል እዩ ዝብል ርእይቶ እዩ ዘለኒ ሰብኣዊ ዓቕምና ሓድነትና እውን ንህላወና ብጣዕሚ ወሳኒ እዩ ዝብል መርገጽ እውን ትኽክል እዩ ዝብል ርድኢትና ገምጋም እዩ ዘለና መንእሰያት ትግራይ ሓቋፋይ ዝገበረ ድዩ መንእሰያት ትግራይ ጥራሕ ከይኾነስ ደቂ ኣንስትዮና ኸ ነምፀን ኣለና ዲና ስርዓት ይተኸል ኢና ንብል ዘለና እቲ ስርዓት ድማ ካብ ጫፍ ራያ ክሳብ ጫፍ ወልቃይት ዘሎ ህዝቢ
ናተይ ዝብሎን ዝኣምኖን ክኾን ኣሎ ቅቡልነት ዘለዎ ስርዓት ይኹን ሓደ ሓቂ ያው እውን ዝጠሓስ ዘሎ ሕዚ ዝተመረፀ መንግስቲ ኣለና ዲብ ትግራይ ሕጋዊ ዝተመረፀ መንግስቲ እኔና ዶ ኣብቲ መዋፅእ እውን ብግዜ ክቕመጥ ኣለዎ ኢለ ይሓስብ ከዛ ሃምዝና የመናዊ ዕድመ ኸይዱ እዚ ድሕር ዘተ ድሕር እንታይ እዩ እቲ ፋይናል እንትኑ ብግዜ ይቕመጥ ኣለዎ ክእል ኣለዎ ከስታ ፋይናል እንትና መንግስቲ ሓበራዊ መንግስቲ ክንምስርት ኣለና ዲ ሓበራዊ ቤት ምክሪ ክንምስርት ኣለና ዲ ጉዳይ ስለዚ ብግዜ ተዝቕመጥ መሐሽ ነይረፍቲ መዋፅእ እውን ኣብ መወዳእታ ነቶም ስርዓብ ሕቶታት መራዳድኢ መልስታት ብምሃብ ድማም ተዛዚሞም ነተን ተመረፀ ኣጀንዳታት ሲሪየስ ኮይና ንመዋፅቆና ብሓደ እክብ ንብለሉ ነገርስ ንምስራት መዕለቤና ግን ክትኾን ዘለዋ ፍጥነታ ኣካይዳና እውን ክትኾን ዘለዋ ግን ናፍቲ ሙሉእ መንግስትነት ዘኸይድ ናይ ህዝቢ ተመረፀ መንግስቲ ክኾን ኣለዎ ትብል ግን ክስምር ኣለዎ ካብ ሙሉእ ዓለም ዝመፅእ ትግራዋይ ይምልከተኒ እዩ ጉዳይ ትግራይ ዝብል መፅዮ ዋዕላታት ክካየድ ኢና ነማቻች ዘለና ስለዚ እዚ ጉዳይ እዚ መፅዮ ሓሳብ ኣለኒ ዝብል መፅዮ ሓሳቡ ይግለጽ ሓሳባት መፅዮም ኣለዉ መድረኽ ተጀሚሩ ኣሎ ስለዚ ሕድሕድ መድረኽ ካዚኣ ዝወስደ ሓላፍነት ኣለዎ ሕድሕድ ከም ውልቀ እውን ከም ትካል እውን ነዚኣታ ኢና ኮንትሪቢዩት ንገብር ስለዚ ነዚኣ ሞዲፋይ ጌርካ ብፅሑፍ እውን ማሃብ ከድል ትኹን ብፅሑፍ ማሃብ ከድል እዩ ከመይ ክትግበር ከም ዝኽእል ውዳበታት ኣለዋና ይመስለና ኩለን ዓይነት ውዳበታት በብውዳበታተን ክኸድኡ ዝኽእላ ነገር ኣለና ብውሕድ መበገስ ረኺብና ኣለና حمام عصون مكل خالز حجزن هتانات زوهاب كتامت نفلما أوان أب وردات تسجدن تنبلاني وهاب كمزلو بيروت عنا تجرا فليتو أب حلف عمل زنبرة زرقها حمام عصو بشمون تميتا وكان تنكي حزون جناء حمام سجات عنا حبر السبكوين غتسل كمزلو تبيرو حبيرو تسفز قاسبي ناي خلتش 10 شوعاتي قدام 4 عامتي نايلو من 10 شوبنته قدم 4 عامتي مردعتنا عصو ترينا بمئتاوي درجة بشمون تمئتاو قنيسيو كافتم تمرمرو عصو ترخبهم مالتيو بقصرة نريئة لنا جن بخلتش 10 شوعاتي عامي قدم 4 عامت هذا مئتي حدي شحي خلتم 9 تمرميرا منيرم أولهم زمن خصصاي شمون تشحي شمون تمئتي ساي بترى قصرة نريئة لنا درجة بحادث يسوع نيسي مالتيو وين جنزوس إتوزي حزوون كرات أتنا يولي كخرعنا يولي تحمام حزوون نايلهم زمن خرامات النورة تعمي برتوع زناوي إلون كشع فرقي مسكرة ميزانيو سلاز تحمام عاس حزوون كافرق تقمتي كوسخ تسبيتي قبر اللي مالتي قبلهم زمن قدم 4 عامات درجة 100 ساخل تيشح زانزيرا لا لسلسة 125 حزبي تتقع ما يلقبر زانزيرا تعدي ليو زانزيرا زي أبشو عدت ورداتات تخفافي ليو مالتي أب4 ورداتات 25 طابعتات تارجت سقبرة درجة ل8 شح أبايت تنسيقو إيو بخلتيو ميلاتات قصصر حمام عصو درجة للفرق مليون حزبي كافت حمام كحلة تثبيت قبر مالتي حدش مدحانيت المسألة نالو دي هيدرو ارتميسينين بايبراكوين نولو وي دي بي نولو زي قبل كوريدور تارجت كيرو بفلا يا وسكده تحت يدياو شرارون صنبلان زين خمت زفلت ناي ورق على شا سفيح ناي ورق على شا زكايدلن كاوصال سوم نجميرو كحكمنا حكايدي مالتي لا اقول خدسب لافت ورق على شا لافتن لمعات كوريدور لخدسب كاف تفلالي كبابيتات تግራይ الخط سلازت باراسايت حيزو ولك يوصما وخالي اكابي افتن نور الكابي كاي محلالف او المعقات تارجت لقبره يي مالتي خطابه صرع صوت تجمير لهم زبن بفلاي ابس قدن اب صنبلان اب كلتين ورداتات لا لشدش تورحي زادميهم لا لشدش تورح خوينو تحت حدا عامت لخانو تارجت لقبره ناي صرع صو خطبات كاو ورح مسكرم جميرو يوهاولي حبرتسب زي تساتفلو نايم كل خال حمام صراحتي كعوته يخلن سلاز حبرتسب حزون 3 عامت لي مولو زانزيرا بيدلو زانزيرا زي باغواو خطقملو تحدش تعديلني حزون باغواو خطقملو ابليهم علو كوعله يولن
ببكبابيو زعقورو ማያት ክሉ እዮም ዘየድል ቆጽላ መጽን ዝበቀለው ስለዚ ታጣንጡ ለመረባህ ስለልቱ መርጾም ዘንበታታት እዚኦም አዘውን ተጽቡቅ ልምድ ለነበረ ናይ ሕብረተሰብና ብሰሙናዊ ወፍር ጽሬት ናይ ምድፋን ስራሕቲ ናይ መጻድ ስራሕቲ ከካይድ ይግባእ بتزامادي حمام عسو ببركة أفريقيا سجات تعنا خويني قتلي زلو أب تقرأ ون كابور حتى الريك سابلوم يبزلوان لعلي كل تميت شو حسابات بحمام عسو تتقعمهم ملون مسنا إذا حلف عامة تنزعزر والسن من الكاي ولا كوانت هلو كاب حزن دحرجنا ناي موساخة تخلو كم زلو بيرو تعنا تقرأ يحبر حفشوا مثل حمام عسو ديو تسفاز قعسبي حبريتك وناب زياب استديو يركب تسفاز جيز زلو خحبريتاتنا وتملكتنا ختبت عدل كوكا غني لي أتخلتي حمام عصب فلاي أبزي واتزي أزيو ناوسخ كم زخير كل جزء بتهلم دون نفلتو حماميو مهنياتو بسفي حوزر أب تقرأي كواب سلزخونة سلزي حمام عصو زلو حفشوي مثلي نمرة إذا كل سكي ببرك عالم أم تاي بركي يزركب تيلنا كاب كل التشح كساب كل تشح إسران سلسلة كم كوازر أوروبيين أبزنا رجزين الحدارين وهنا أستات كل التنت وخلتها بليون سبات يوم بحمام عصو تتقعم كاب زي أتوم توم 10 تخلتنت شوعات مليون سبات مويتهم زي مالت عسوك ندينا إذا أكل أزجوك أتالي حمام كم زخونة كابزي مردان خلينا مالتيو نابزنا يقربانا جزي نابز مخلت عمز نبر وان كاتم مزينا أو كل تشحن عسران كلتن أستات كل تميت نربع عن 9 مليون سبات بحمام عسو طبعاً كاتم توم شو شميتين شمونتن شحيوم مويتهم نابز حلف عمت ويكعنا كل تشحن عسران سلستن كم يقاس الأوروبيين كن مز خلنا ون كل تميت عسران سلستن مليون سبات بحمام عسو تتحيزهم توم حمو شميتين 9 شوعات شحرما مويتهم يوم مالس أبزي كلتي أخن ريخ لنا أبزي كل تعاملات راح ترينا بعسوس تتحازو بستوسنا ملكعو موسى خلو بتمت الموت جن بستوسنا ملكعو من كايلو يكون دامبر حزون كسا حزين هاي عالم سقات عن حبرت سبي بفلاي كعا أبا أفريقيا مالتيو ببرك عالم ودبت عنا عالم علاوي أبزي جور حبريتو حمشته كبابيتات اللعب بحمام عصو زتكعا تنام جمرة أفريقيا كاو دوب مبرق آسيا لانسوان بعال هندي بعال إندونيسيا ماينمار بنغلاديش أكاتيتو زلو كباب مالتيو سالساي زوم مبرق أو ميديترانيان لانسوان الميديترانيان أو كل سجر زلو مالتنا أفريقيا سجر نفط حدا سجر زلو كان بعال باكستان السودان صوماليا يمن أفغانستان جيبوتي كانوا تنزل مثل هاجرات زركبالو أبدو أمريكا بعال برازيل فنزويلا كولومبيا إكوادور زلو كبابيتات مالتيو حمشاي كبابيتات معرباوي باسفيك تواهيلو سواء بعال نيوغيني سلومون ايسلاند فيليبينس كامبوديا زلو هاجرات زياتهم ببزحي بحمام عصو زتقعو كبابيتاتهم أبزياتهم ترينا كند أفريقيا زودادر يلن أب كل تشريع إسران سلستن طرح ناب كل 246 مليون سبات بحمام عصو تطعيمين كأتهم حموشة 269 شح سبات بحمام عصو مهنات كموتو كيلوميوم سلازي تخالي قصرخون ريخ لازيو وحديو كاب أفريقيا أصيل زلون ناب مبرق ميديترانيان كن مصخ لنا كوا تزبط حقوقي بنا أفريقيا هاجرات يزشفن ناب الناس نترارينا بس حس تحازو 10 سنوات وخلت مليون اللوزو خابزي بس حزم موترو ما 10 شمونت شحن 300 نلو تزقرم جن تحمسة مئتاوي بسودان زشفن قصري مهانيو نابزي تمتيناون بنيوغيني تبهال عدي زشفن قصريو سلازي أو أفريقيا أزيو حادقة كم زغنا مردان خلينا بحافشو أفريقيا زلو موت 9 مئتاوي نت ناي عالم زشفنيو تزرقح الحمام دمات 9 أو أفريقيا أيو زشفن مالتيو زي مالت زبزي زلو قصري نتناي عالمون زقلتيو نتناي أفريقياون زقلتيو تزقرم جن اتناي عالم قصرون بحموشته هاجرات أفريقيا طرح زتعامل له مالتيو بفلايت العل فرقي توصل زلو بحموشته أفريقيا هاجرات استشفنايو نيجيريا كونغو أوغندا إثيوبيا موزامبيك يشفنوا مالتيو العل 500 تاونايت ببرك عالم زرق زلو حمام عسو نيجيريا تنام بس أبصح توصل نبكاو عسران حموشته نت 900 تاويا تحز أبزي إثيوبيا أما برا عيت أو 100 سلستنت شو 100 تاوي حزال لا مالتيو نابز جراف زي كن ريو خلنا بعبيو نيجيريا حزات ولا كم ناولت ناب كونغو يتصل لك أم ناولي خد ستوسنا مئتاوي تن عن توز جالس ناين ناب كابر بعت نتشو مئتاوي زرقها تن كالو تحزال لوا مالتيو ناب موت كلمة خلنا أون بقولك تعيو أو أفريقيا أزيوس تجانا بزح موت يلو بمخنيات عصو مالتيو أو كل تشريع إسرائيل سلستن كم يقول الأوروبيين طرح كواترينا ناب كابر حموشة 269 حسابات يوم بمخنيات عصو مويتهم
كابزي أزيو زرنجز 76 مئتاوي تحتي حموشت زعمتهم هزانات مخانم موت هزانات كنرأى خلنا أزيو سفيحيو مهنياتو عاسو بفلاير ماز فالس فرمز بهال عينت عاسو نهزانات أزيو ذاتك عن نموت ذكال عن عينت عاسو سلازي 79 شفين ولو ببرك عالم زلو ناي هزانات موت كنرأى خلنا أدما سالسان تشعات النت وسلسة موت بنيجيريا راح يشفن مالتي أبزي نيجيريا راح يكونتن إثيوبياون نايم على زغونه بصحيت اللوان ببركو لك بهمزي كمصي خل ببركي عالم نيجيريا قدمي تسرع 39 او زي تحفشاو موت يو ناي هصانات زي كونس تحفشاو موت نا هصانات تمصينا 39 لنا حفشاو موت ግን 39 نيجيريا تحزو مالتيو ኢትዮጵያውን ኣብዚ 3.1 ሚእታዊ ኣለዋ 3.1 ሚእታዊ ብጽሒት ይህልዋ ስለዚ እዚ ናይ ውድብ ጥዕና ዓለም ሓበሬታዩ በብርኪ ኢትዮጵያ ክንሪኦ ከለና እዘን በቀይሕ ተሳኢለን ዘለዋ በቀይሕ ተቀሊመን ዘለዋ ካቢታት ኣዝየን ብሕማም ዓሶ ዝተጠቃዐን ትግራይ ክንሪኦ ከለና ዝበዝሐ ክፋላ ወይ ከዓ 69 ሚእታዊ ናይ ትግራይ ብሕማም ዓሶ ተጠቃዓይ ከባቢ እዩ ማለት እዩ ለዚ ናብ ኢትዮጵያ ክንመጽእ ከለና ኣብዚ ሓለፈ ዓመት 2024 ከም ቆጻጽር ኣውሮፓያን ናብ ከባቢ 9.8 ሚልዮን ሰባት ብሕማም ዓሶ ተጠቂዖም ነይሮም እቲ ኣመጻጽኡ ልክዕ ብከምዚ ክንሪኦ ንኽእል ኢና ኣዝዩ ሰፊሕ ዝበሃል ወይ ከዓ ሩኡይ ዝበሃል ለውጢ እዩ ናርአየ መጽኡ ናብ ትግራይ ክንወርድ ከለና ናብ 23 ወረዳታት ብፉሉይ ብሕማም ዓሶ ተጠቃዕቲ ይኾና ኣለዋ ማለት እዩ ተንካሎቱን ዓሶ ይብለን ማለት ኣይኮነን ግን ብበዝሒ ኣብ ፈላማይ ሶሙን ጥቅምት ወይ ከዓ ብናይ WHO ኣቆጻጽራ መበል 41 ሶሙን ጀሚሩ ድማ ኣብ ትግራይ ብፉሉይ ሕማም ዓሶ ይውስኽ እዚ ማለት ካብ ጥቅምት መጀመርያ ማለት ካብዚ ሕዚ ሒዝናዮ ዘለና ወርሒ ካብ ናይ መጀመርያ ጀሚሩ ሕማም ዓሶ ብበዝሒ ምውሳኽ ይጅምር ናይ ትግራይ እዚ ናይ ትግራይ ክንሪኦ ከለና ኣብዚ ሓለፈ ዓመት ኣብ መበል 41 ሶሙን ዝነበረ ናብ ከባቢ 18000 ከባቢ እዩ ኣዝዩ መደንገጽ ዝበሃል ቁጽሪ ናብ ሎሙ ክንመጽእ ከለና ኣብዚ ከባቢ ዘሎ ናብ ከባቢ 5100 ከባቢ ዘሎ ስለዚ ካብ ሕዚ ድሓር ግን ኣብዘን ቀጺለን ዘለዋ መበል 42 መበል 43 ጀሚሩ ክሳብ መበል 47 ሶሙን እዚ ማለት ክሳብ ተሓሳስ መወዳእታ ኣብ ዘሎ ግዜ ኣዝዩ ክውስኽ ይኽእል እዩ ዝብል ትጽቢታት ኣሎ ምክንያቱ እቲ ክረምቲ ከምቲ ቅድም ኢሎም እናገለጽዎ ዝነበሩ ቶም በዓል ሞያ እቲ ክረምቲ ድሒሩ ስለ ዝመጸ ማለት እዩ ስለዚ ናብዚ ክንመጽእ ከለና መበል 42 ሶሙን 12 ሚእታዊ ወሰኽ ርእዮ ኣሎ ምስ ናይ ዝሓለፈ ሶሙን ከነነጻጽሮ ከለና ስለዚ ኣብ መበል 43 ሶሙን ካብኡን ላዕሊ ክውስኽ ትጽቢት ይግበር ምናልባት እቶም ክግበሩ ዝግብኦም ቅድመ ምክልኻል እንድሕር ዳዚ ተኸላኺልና ማለት እዩ ብሓፈሻ ኣብዚ ሒዝናዮ ዘለና ኣብዚ ዝሓለፈ መበል 42 ሶሙን ናብ ከባቢ 200,859 ሰባት ብሕማም ዓሶ ተጠቂዖም ኣለዉ ኣብ ትግራይ ካብዚኣቶም እቶም 1092 ኣዝዮም ብከቢድ ዝሓመሙ ወይ ከዓ ብሴቨር ተባሂሉ ዝግለጽ ብናይ ሕክምና ሞያ ማለት እዩ ምስ ናይ 41 ከነነጻጽሮ ከለና ብሓደ ሚእታዊ ከዓ ወሲኹ ኣሎ ኣብ ሕክምና ከይዶም ተመርሚሮም ናይ መርካብ ዕድሎም ማለት እዩ ዓሶ ናይ መርካብ ዕድሉ እዚ ማለት ቅድሚኡ 25 ነይሩ ሕዚ ከዓ 26 ሚእታዊ በፂሑ ከም ዘሎ የመላኽተና እዚ ብዞባ ደረጃ ንሪኦ እዩ ሰሜን ምዕራብ ኣዝዩ ሰፊሕ ዝበሃል ሽፋን ትሽፍን ቀፂሉ ማእኸላይ ዞባ እዩ ዝመጽእ ኣብ ሰሜን ምዕራብ 71 ሚእታዊ ሰሜን ምዕራብን ማእኸላይ ነው የሚሽፍንዎ ናይ ትግራይ ሙሉእ ማለት እዩ ናይ ትግራይ ሙሉእ እዚኦም 71 ሚእታዊ ጥራሕ ይሽፍንዎ ብርግጽ ክሳብ ሕዚ ክሳብ ሶሙን 42 ኣብ ሰሜን ምዕራብ ከምኡውን ኣብ ማእኸላይ ከምኡውን ኣብ ደቡብ ዝተወሰነ ምንካይ የርኢ ኣሎ ብግልባጡ ግን ኣብ ደቡብ ምብራቕን ኣብ ምብራቃዊ ዞባን ግን ኣብ ምብራቕ ዞባን ብ1% ወይ ከዓ ብ1 ሚእታዊ ኣብ ደቡብ ምብራቕ ድማ ብ4 ሚእታዊ ወሰኽ የርኢ ኣሎ ስለዚ ብሕዝኡት ሕዝና ጥንቃቄ ክንገብረሉ ዝግባእ እዩ ብወረዳታት ክንርኢ ከለና ኣብ ሰሜን ምዕራብ ወረዳ ስገደ ተወዳዳሪ ይርከበትን 418 ናብ 18 ጥራሕ ተመዝጊቦም ኣለዉ ማለት እዩ ብሰፊሑ እያ ትሕዞ ዘላ ስለዚ እዘን ኣብ ዘለዋ ናይ ሰሜን ምዕራብ ወረዳታት ተን 10 ቀዳሞት ተባሂለን ዝፅዋዓየን እዚአን ብብርኪ ዞባ 83 ሚእታዊ ይሽፍኑ ናይ ዞባ ሰሜን ምዕራብ 83 ሚእታዊ እዚአን ይሽፍኑ ናይ ክልልና ድማ 30 ሚእታዊ ዘነብዚኣ ዘለዋ 10 ወረዳታት ጥራሕ ይሽፍኑ ናብ ማእኸላይ ክንመጽእ ከለና እውን ተመሳሳሊ ዝኸውን ናብ ማእኸላይ ክንመጽእ ከለና ዘነብዚኣ ዘለዋ 10 ወረዳታት 73 ሚእታዊ ናይቲ ዞባ ይሽፍና ናይ ክልልና ከዓ 25 ሚእታዊ ስለዚ ኣብ ማእኸልን ኣብ ሰሜን ምዕራብን ኣዝዩ ከቢድ ዝበሃል ዘርግሃ ዓሶ ይርአ ኣሎ ክሳዕ ዝሓለፈ ሶሙን ማለት እዩ እዚአን 15 ቀዳሞት ወረዳታት ዝበሃላ እየን ብበዝሒ ዓሶ ዝተመርመረለን ዝተተሓዘውን
أسجدوا كدميت لا كأربعة ميتين 18 تتحيزون مالو كابزياتهم 20 شوعة مئتاوي عصونا يمركب عدلو السفحي مالتي أبس كده لك حوم النابلة يمتى يكون بار مع رايا لماطا رايا شرشر حزي بسفحو عصو زرقلن كوابيتات كوينان اللوا إذا positivity rate ويكع عصونا يمركب عدلو زلعاله خوين زول حزي أب رايا لماطا أب رايا لماطا 59 مئتاوي كابس تمرمرو 59 زي مالت 107 تمرمرو 59 عصو يركبوا مولو مالتي أما مبرقون تمثالي بسفح الرئلو ناي مبرق 4 مئة ناي عصو شفان تحزو حاوزين كوين الله سلازي أو حاوزين كابي بسفحو سراح مسراح يدل مالتي بحافشو جن زي 15 وردات زين 56 مئة ناي كللنا شفان عصو زرقها يحزو اللوا مالتي مس صومن 40 حدا كان نتصرو خلنا أبس حارتي أزيو بزدنقص ملكعو وسخير رئلو أبس حارتي نابكاوي 160 حدا 100 وسيخو مسنا إذا حالة فسومن كرر خلو أبكي يحتغلون ب150 100 وسيخو زلو أب شرارون أو عدعرون بستوسنا ملكعو نايمن كاي ترقيتات له زي تناهيرو كقتل كسرحو زقبو مسرحتي مسرح أقداسي خون مالتيو أب تقراي ببزحي كل عينة عشرات يرأيو تحدث فالس فراميل لانصوعي حرحات فايفاكسيل لنا نصوعو زوم كل بلازموديوم مسيوم بفلاي زي فالس فراميل لانصوعو فالس فراميل لانصوعو ازيو حدغኛን ጎዳአኒው ንሞት ዘቃል ፕላዝሞዲየሙን እዚዩ 63 ሚታውን ይሽፍኖ ዘሎ 34 ሚታው ግን እዚ ቫይቫክስ በሃል እዩ ዝሽፍኖ ዘሎ ስለዚህ ነዚኦም ከቃሉሉ ዝኽእሉ ነዚ ከከላኸሉ ዝኽእሉ ክልተ ዓይነት መድሓኒታቱን ቢሮ ጥዕና ኣብ ዝተፈላለዩ ከባቢታት ተጀሚሮሉ ብፍላይ ድማ ኣብ ሰሜን ምዕራብ በዓል ኣስገደ ቅድም ኢሉ እናተገለጸ ስለዝነበረ ተሓደታዩት ቫክሲን ወይ ከዓ ክታበት እዩ ንትሕቲ 1 ዓመት ዕድሚኦም ህፃናት ኣብ 6 ወርሒ ዝጅምርዎ ቀፂሎ 7 ወርሒ ዝኽተብዎ ቀፂሉ ኣብ 9 ወርሒ ዝኽተብዎ ቀፂሉ ዓመ በራዓይ ኣብ መበል 15 ወርሒ ወይ ከዓ ድሕሪ 1 ዓመትን 3 ወርሒ ዝኽተብዎ እዚ بعاسون خيط قعو زكلاخلي كاو 7 كاو 75 ميتاوي ناي مكلخال عدل كم زلوون علاو تغيرلو ات خلاي كع تابليت وي كع زوحات مدحانيتو ديبيز بحال مدحانيتلو نخلو زوهابي اب كابيتات اسغده اب صمبلا شرارو كابيتات موهاب تجميرلو سلازي نسو تاي زغبر او وشت دم نزلو بلازموديم زصرن او نخيهلو زصرغن سلازونه ازيوم حغستيوم مكلخالن أب مقصارن حمام عصو سلازي بأقوابو كنت كاملهم كنكللنا أموداتا كتقالل كنقورهم زقبونا تلقاءات انتايوم دحرات تبايلو بيروت عنا ببغزيو زهو ممرحتات لو نساتهم مختاليو حجنا يوم زمصانا صبوات زبالو لمدتات ونلو نساتهم كان تكبر كنكللنا توم زوهاونا مرحيتاتون بأقوابو كنتقام كنكللنا زياتومي كبل زخل أتخلتي من الوقت سفيح ونسلزهونا حبرت سمنا نمنق حزا كلمبر زي أخولي يخونن نباها خملسهم من تخطاتلتنا يقني لي تسفيت كم تقدم كل تقصخيوت درجة 95 مئتاوي موت أو أفريقيا يزقاتم كم وتصبصب ودبت عن عالم تخوينون حزب تግራይ درجة 7 مئتاوي زبهال أفتم حمام عسو زرع لهم كبابتات يزنبر زلو زون خبت زبهالو سراحتات ወይ ድማ ቅድመ ጥንቃቄታት ከም ዘድልዩ ካብቶም ሓደ ስራሕቲ ናይ ገንዘብ ምፍጣር ስራሕቲ زون ከም ትካል ሓላፍነት ወሲዱ ኣስተምሮታት እንዳሃበ እዩ ዘሎ ስለዚ ዞም ከምዚ ዓይነት ስራሕትታት በአግባቡ ተተሰሪሑ ግን ሕማም ማላርያ كتف زخل حمامي نابنت نا أفريقيا هاجر كيفردي ترينايا مالاريا فري ويدما كحمام عسو نص أزخونة هاجر تويلا كود بتاعنا عالم سيرتيفيكيت وانتوها ولا زوم صراحتات زيوم تجنزاب كسرح زقبو صراحة اندحر تساريحو جن تقرايونا بقروا جزي نابنا كيفردي نخدلو جزي نوي حيخون نزولي زلو يغني لي تسفير زخوركم تملكتنا زيناتنا نقص اليوم زينات تلفزيون تግራይ ካብ ቀጥታ ፈነው ሳተላይት ቴሌቪዥን ብተወሳኺ ብፌስቡክ ዩቲዩብን ኣብ ቀጥታ ፈነው ኢና ንርከብ በዞም ዝተፈላለዩ መራፅታት ዜናታትና ክትከታተሉ ዓዲመን ኣብ ዝቕፅል ዜና ከስክረኩም حرستوت زرخبو حجز مروز زرعي نتسباينت زكالع بمخانو عرسوم كيلوم نخفريو دقا في قبر كمزلو تكال قبار سرناي مرسي كارب سفليتو ازي استقلت تتكال اب وردا امبالاجه مروز زرعي سرناي نمبزاح سرحهم زلو سرحتي تمكرون مسفح ابز سالتو عدتيو نزبصب هافتو بسرات قبر مسكال كيروس
بتكال جبار سناي مرسي كوربس قربلهم بوروز تبعله مرز زرعي سرناي عب مبزح زركة وحرستوت كاب كالوت عليتا سرعتي ببرعو جودن فولي بمخانو كاب حدث ماد كسب عسرته قنتال مرتك حفصو تسبيت كم زجبرو يزاربو. ثلاث حملة زرنا يا بحدا بعدنا كلا بدنا أتذن دنها أنا مسارحتي بمسمار أنا اليوم زرنا أز في الرياض بس إحنا هنا حد عسرت سكاجني يدي وتسفن أنا ذا. بجورا يكون بشمت يكون بتفعل على نقرات بتعمل على زرع مالتي. إحنا رقص على زر زاوسي دتابعنا صفحة حنا ومالتي. دايركتور بروجرام تبصحنت قرب مرص زرعي نحرستوت تكال جبار سناي مرسي كوربس أيتا نجوسا كاسام حرستوت كاب استفادة تكالات جبرت سناي بحاجة زرق زرعي نتصبعين نتيجة قالعن نمدخم محبرات حبرات سراح مخنيات يخون بمهلاو بعلى مفريم نخب بعضحو مسبيرو حرشان هاف تفترون تجراي كالوت مدرك تأكلاتن يسرح اللي يبلو قدمت أورنت حرستاي زرعي كم محبرات كوينيات لجزء نورة خزجن زرعين كأجزاء تطويلو زرع جزء مكنياتهم كأجر سناي تكالات كمتس يبلبل حماء الخونة تتصبعينت أو حرستاي كمتس خيلانيان بخلاء درجة توم لمرتو تكالات أو تجري له محاورات النيو ينينات النيو زين ببعموت زرع مرتاين جن توم جور سناي تكالات موزحت زرعي كفتن أو تجري له أنا زرع من بعض حتى يكون الجزء وس كم أخل عدل الجزء سلمتو تايخون زموزي له مفرد تكالات عداغا سينوم كاب غزي لاو غزي كاب عداغا لاوصو يخودلو سازي بوانا عند مرس كورب تاع غيرو حرستاي بنصا كاب العدل عداغا مسرت لغبره نازرئي مكففال معدال كجمر أكاد سراح انتربرايز بزح مرص زرع تجراي أيته بريو عرقاوي تكال جبار سناي مرسي كوربس زي جمرو من قصقاس حسرات قرب مرص زرع زك على بمخانو نعوتنتو تكالهم أدلاي دقف كم زجبر حبيرو سفلاليو نايدقو ما سراح تقدر تساريحو حرساي على باديو على أكيو على طاريو بتمداتن واقع دمنا حرساي تقرر له هناك قال لك فطر تواهيلي مالت أزي نابنت كم تجراي سرير انتربرايز أزي بزو درجة زين أقول تمثال 3 هكتار أبعد إحنا قلنا نركب مالت أزي توادح قال ذلة تاي تحرساي توادح ذنيوس أو كترف قال يقول كنكول لنا مالت أكن هذا ما نتحرساي قال لك نقرر لنا مالت سلذي كم زي تخيلنا يا خويننا بعلنا نخلينا مالت تكال لمعات أمانيل بابتيست بتكريستيان مس كوميشن انترناشونال إثيوبيا بمتحبار بالعلي 37 مليون بروتين صقمات نبرتن تمزابلتن كتم عدقرات حاجز مقبي كم زي تقبرات تقليصو مرهو تسفاي بالعلي 37 مليون بر وصاين استتصقموا نبرتن تمزابلتن كتم عدقرات حاجز مقبي تغيروم تحجزتي وغنات نستقبر لهم حاجز مقبي دحري ممسكان كابه تصباينت تناقفهم عرسهم صريحهم نابرهم من ممراح عدل سراح المفتار منقصاون زي منقصاون أكلات حجز سكخونو كم زقباء تلابيهم زيس طعم صبق لخونه حجزيو كمزي يقصل كمزي يدقف يقصل لنا إنا نبل صريحة دك أنا سنخسر ما نرديت نتصبي له من قدي ولا دك برديت كعوي له من قد زي ولا حجزنا كخوين جارسنا أنا متحجزة صريحة أنا لغات يا مسكين معاونات حزنا يجزا حمش تبي تسوي تهليش ناي حدا تفاصيل حيز خيد ناي حدا تهلي وناي حدا حيز خيد كم سلازي خوانا نخلو سلازي يباز حيز له أو كتسأل خمس خلو نتنستفاس بمولو نتجزا خمس عقب جيرهم كم تقول لهم حز زينس 30 كيلو يعني أو جزات عتزلة خاو أزيادة زوجت حزبية لنا. أقومس حاجز كوا حول زخل من قديك فترة له كلا درجاتس نزو كابزيك مهارة له زخل من قدي فترة له إزين. أتي استجابره نايم يقبي حجزني 10 حموش شحن كل 230 سقمات وجنات كتما عدقرات تربحتي كم زجبر دما حلا في زفر كتبها إتها كتما أيتا أسمى لاش كيدو أجنزيبهم. 10 حموش تشح استنفاس يوم زحق الزلو صوت ململا بململ كوميتي له أب قبلي وناي قبلي ململ كوميتي أب تمزاولتو ناي تمزاولت ململت كوميتي لو بو مسرت ململا يكبر تقرعتها اللي وقع تطرع السمع ناي وعلو تطرع سمع كوميتي لو مالتي صوت بروسس بزخيد يزخيد ديماند اند سبلاي ماتش سلازي يكبر زمص حاجز وحديو بوم خاعات حاجز دل بزح سلازهلو أنا تريفة زبل ترع كافتم ترع سمعت حالفونا وانا وني متيمو اب تحت ورينا اينا ندينا حق يزول ندرغاغصنا اينا نفتحو مالتي አካሄድ ስራሕ አማኑኤል ባፕቲስት ቤተክርስቲያን ልማት ትካል አይተ አዝማች አለማዮን አካሄድ ስራሕ ጨንፈር ትግራይ አይተ መድሃኒ ያሐለፎምን ብዚ መድረክቲ አካላት ብምትሕባር ዝተገበረ ሓገዝ ናይ ክልተ ወርሒ ከም ዝኾነን ተጠናኺሩ ከም ዝቐጽልን አብሪሆም የተለያዩ ጉዳቶች ኣብ ትግራይ ብዘጋጠመ ሰብ ስራሕን ተፈጥራውን ጸገማት ብርክት ዝበለ ማሕበረሰብ ህጹጽ ሰብኣዊ ሓገዝ ዘልዮም ወገናት ኣለዉ
بزمسرة دما أبي كتم عدقرات زركبو كابي مربتهم استبازاولو صقوماتن نبرتن محقاز مس مدارك تأكلات بمتحببار بالعلي 37 مليون بر وصا حجز مقبي إنها بناينا የበቆሎ ድጋፍ እናደርጋለን ሽምብራ ፋፋ እንዲሁም የምግብ ዘይት ድጋፍ ለማድረግ ነው ዛሬ የተገኘ ነው ዝምና ካብ ጸገም ክሳብ ዘይወጽ ሕጆን ንሕና ጥራሕ ዘይኮናስ ኩለን ገበርቲ ሰናይ ክሕግዛ ዝግባእ ናተን ናይ ባዕልና በርክቶ ክገብራ ዝግባእ ብዙሕ ስርዓት ኣሎ ብዙሕ ተፈናቃሊ ኣሎና ናብ መረበቱ ክሳብ ዘይተመለሰ እቲ ጸገም ይቅጽል ይዘሎ ስለዚ ተሓገዝ ክቅጽል ኣሎ ዝብል መልእኽቲ እነቶም ካልኦቱን ከመሓላልፈሎም ዝደሊ ማለት ተወካሊ ኮምፖሽን ኢንተርናሽናል ኢትዮጵያ አካቢ ወንጌላውያን አብያተ ክርስቲያናት ሕብረት ዓዲግራት መጋቢያናት ናኤል ኪዳንም ሰብአዊ ሓገዛት ካብ መሃብዝ ሰገረ በቋምነት ልዕሊ 280 ህፃናት ንምሕብሓብ ምድላዋት ከም ዝወገኑ ይገልጹ ካባና ዝግባእ ክራይቴሪያ ኩሎም ማሊእና ኣለና ካብ መንግስቲ ንጽበዩ ንእሽተይ ነገር ኣሎ እሱ ተተቀሪፉልና ልዕሊ 280 ቆልዑ ወለዶም ዝሰኣኑ ኩለንተናዊ ሓገዝ ናይ ትምህርቲ ናይ ጥዕና ናይ ምግቢ ጸገሞም ኩሉ ክፈትሕ ዝኽእል ብኡውን ብተዛማዲ ብዙሕ ጸገማት ንምፍታሕ ድልዋቲና ማለት زخبركم تملكتنا تكال لمعات مانيل بابتيست بتكريستيان مس كومباشن انترناشونال ኢትዮጵያ በምትحوار በከተማ ዓድግራት ንዝርከቡ ዝተመዛበሉን ጽጉማት ወገናትን ዝገበረው ሓገዝ ተኸታቲልና ተመሊስና ካብዚ በመቀጻለ ጸብጻባት ቢዝነስ ዝዕለቲና ናበኹም ከነቅርብ ድሕሪ ዝሓጻር መሰጋገሪት መሳርሕትና ለስላሴ ገብረ ሚካኤል ሒዝልና ከቀርብ ሰናይ ምክትታል يغني لي تقلتي كرات تملكتنا نسعى استدالو زيناتات بيزنس حزنا قريبنا لنا مسنا صنحو اب كتما مايچو تركب محبر حدنت صبان وصيت صبان طريت زلو صبان اب عداغا بمقراب منابر ابلاتا تمحش كم زلا غليص علام نصبصب ساميل غبرتاتيس تسفاي تادس محبر حدنت صبان وصيت صبان اب كتما مايچو تركب 358 مناسيا فريت صبا زحازت تخون ابتا محبر استودو وغنات زحشق طواو عقم كم زفطرلهم يزاربو سلسته كفت جميرنا اسكا 15 كفت بصحنا نيرنا صاناني 4 كفتين ساعه لترا معلتنون 5 عامت قبري جمره 4 جمرنا وغرنا قا نفسكا 10 بصحناين اذا دما اسكا 15 بصحنايننا لقانها دي قلبن لعنا مراقبه ترف مالتي ثم مناسي تعودي اخصابكم زخونه يردوم معلتو اسكا 5000 زين كفت قلن كيدخا غزع 2005 غزع نعلم فرقين لاتيا او رح دمو اسكا 150 نو 4000 من نيرو قدم حزي حنت لحمنا ليت ناخذ او 10 من بصح او رح 25000 من معلتاو اتاويس كاو 5000 600 ምናምን ሆነና معلتاوي ወርሃው ደማ እስከ 160 ይገለሽ እና ማለት ደስ ይለካቲ ቁርሲያው ደሓሶ ካየታው ዕላሃይ በቃ በጣም ደስ ይል እታ ማሕበር ደረጃው ዝሓለወ ጸዋነ መከፈፋል ዝሕግዛ ቴክኖሎጂ ተጠቀም ምህላዋ አትሓዋር እታ ማሕበር ይገልጽ ላክቲሜትር ትባል መጠን ማይ ሓደ ጸዋት ደምቢር ጎዳይ ተደምቦረይ ንምዕቃን ተጠቀመና ማለት እዩ ኣብዛው 1 ሊትር ካብ ዝንጻ እሺ ካፍቲ ዝመጸጻ 1 ሊትር ኣብዛን ግልጣ ቀጣ እዚ ኣነጥያ ከዛ ናውዕሉ ስታንዳርድ ነው خبدت ጸባቅ 20 እስከ 32 ይዘል ስለዚህ ልዕሊኡ እንድሕር ኮይኑ تحت 30 ወይ ልዕሊ 32 ወይ ድማ تحت 20 እንድሕር ኮይኑ ኣዳልት ሊትር ምኾን ንፈልጦ ማለት እዩ እዚ ኣልኮል ድማ እዚኣ ማስታይት ወይ ተይለ ዘላሕሚ ወይ ድማ ዝኾነ ና ዝረግእ ከይኾን ወይ ዝሓደረ ምናምን ከይኾን ወይ ድማ ናመላእ ገለ ከይኾን ኣብዛ ክልተ ብዚኣ ምልክት ገይርወና ጸም ዚኣ ኣልኮል ብዚኣ ገይርና ኣብዛ ክልተን ሓውሰን كذا كحمزة تقولنا يا نوعلو انتنا نوم يرينا مالتي اتحاور كتما حرشا كتما ماچو دكتور صقاي تخلاي نتوما فريت صبا موياو كتتل يغبرلهم هلاو حبيروم طبعا الحمد لله معت ريت لنا يا امودا هم زفر قطال حفشا مالتي امودا يا عدغا متأثر عين صراحه حقزومنا موياوي مس حكمنا تدحيزو مسنا منو كواليتي هميو كاودمو منو اقروت لكلي دمو بزح صعبتات نقبرينا مالتي
ቻይናን ብምሕዝነት ኤሽያ ዝፍለጣ ሃገራት ደቡብ ኤሽያን ጽዕንቶ ንግዲ ኣሜሪካ ንምጽዋር ዘኽእለን ሓድሽ ስምምዕነት ንግዲ ቀጠና ከም ዝተፈራረማ ሮይተርስ ጸብጺበሎም ገብረ እግዚአብሔር ኃይሉ ንዘዋደዶ ጸብጻብ ዮርዳንስ ገብረ ስላሴ ድማ ከም ስዕብ ተቐርበ Review of ASEAN-China dialogue relations and future direction. محزنة هاجرات دوبا ومبرق إيسيان تشاينان زحقوفة أمرت كاب أمريكا زمتوت عنتو كارت نمتصوار زغل سمم عنت نتسان قدي كما استفرارمه رويترز تبتيبهم أب رئيس ختما ماليزيا كوالالامبور أب استسالت أو على هاجرات إيسيا استفرمه سمم عنت نتأكدنا نقدي أب ديجيتالاوي حملواي كتبان حدشت إندستريتاتن زتقال المخانو منيستر نقدي تشاينا حلاو جيروم عسرت حد هاجرات زحقوفة محزنة هاجرات دوبا ومبرق إيسيا مس هاجرة زعبي نقدي مشارخت مخانو زحبرت تشاينا أبز حلف عمد راح أبتزوبا شو عتميتن 71 بليون دولار متنزلو شقطات لووت نقدي كما زكايدة أفليطا من محدار دونالد ترامب أبل على هاجرات عالم زوسنو لعل كارت نممكات مستي 3.8 تريليون دولار حفشاو فريات زلو الزوبا لعل نقداو متأسسار مفتسامو وتسيتاو مخانوون مقلتي منيستر نقدي تشاينا أفليطو أبي مونغو محزنة إيسيان تشاينا استفر مسمم معنة النقدي كل مداي قطباو محزنة زحقوفن سيسو هزب عالم زساتفلون مخانو زتقلت أخوينو أستات 300 ميتاوي حفشاو فريات عالم زشفن مخانو أبريهم فريات أبال هاجرات تمحزنت ننحد حدو تودادار بمخانو اتودابة مسكالوت ودابتاتن تودادر زدخم مخانو زقلت وتنتن تتزوبام أنصار كارت أمريكا أتاتاتي وزلو مسرحجن نتنكارت ودابة خمز قلت تصاب رويترس يملاخت أب مونغو تشاينان هاجرات دوبا وإيسيان استفر مسمم معنت نتان قداو كأتنام أب مونغو أمريكان تشاينان زلو نقداو مسحاب نمزتاي بريزيدنت تشاينا شي جي بينغن بريزيدنت أمريكا دونالد ترامبن أبي وانا كتما دوب كوريا نمرخاب قوصرو أبي زحازلو مخانو دما رويترس تبتيبوم كرات تملكتنا كنتات شرفو وصاي كتكتاتلو عديما أنا وزي كزازم سلام صوتوات بيزنس تخاتاتيلنا تملسنا بمقصال صوتوات سبورتنا ناوخم كنقرب حبرنا نكتاتل سلام زخوركم تملكتنا الساعة تدالو زينات سبورت حيزة قريبة لكو مس زينات سبورت ساعة دما مرسايلم أب كتما أديس أبابا كايدا بزولو ولدر أولمبيك سجنات إثيوبيا تجراي بيستفر على سبورت تعويتام ياريد غرزغاهير كاب كتما أديس أبابا زر أخو صبصبلو كم سعود ما كأوروبايم احنا ببقات يكون بونا بحبوس لنጫወት ማለት እዩ ያው ኣብ ዋንጫ ተገኝና ኢኸም ኢለ ተስፋ ይገብር ብዝተፈላለዩ ዓውድታት ስፖርት ውድድራት ዝቕፅል ዘሎ ኦሎምፒክ ሰገናት ኢትዮጵያ ሕሪቲ ጋንታ ትግራይ ብዓወት ቀፂላ ምስ ክልል ሃረሪ ዝገጠሙ ኣባላት ሕሪቲ ጋንታ ኩዕሶ ኢድ ትግራይ ንኻልኣይ ግዜ ብሰፊሕ ኣፈላላይ ተዓዊቶም ኣብዚ ጉዳይ ርእይቶም ዝሃቡና ኣሰልጣኒ ፀጋይ ገብረ እግዚአብሔርን ተፃዋታይ ዮሃንስ ኪሮስን ተፃወትና ብዝግባእ መልሚልና ዝመፃናሉን ዓቕምና ነርእየሉ ዘለናን ውድድር ኢሎም እቶም ዝተመረፁ ተጫወቲ ለትግራይ ይውክሉ ኢሎም يحز حش تجاوتنا مريضنا يا خم تلر لون كلا جواتنا كلنا قدم يقول مس ما خلا إثيوبيا 10 شعات إلى 10 حمشة زخنا فلا سعرنا هنا يا تصبغ ينيز خناتات مالتي يا زود الدر يا أخي دليل راهوي دليل راهوي يا خمس تري ولا هم لا بك بتعمل بحارف وننا بحارف أقامنا هنا يا نمرح لنا قلت جزء سعرنا يا خم الدناس محلاتنا الرجاج أنا يا حارف جواتي
እዚ ውድድር ተተካእቲ ኣብ ምፍራይ ይኹን ቀጻሊ ዘለና ብሉጽነት ንምቕጻል ወሳኒ እዩ ርእይቶ ኣሰልጣኒ ጸጋይን ተጻዋታይ ዮሃንስን እዩ እዞም ኣሰልጠንቲ ኣብዚ ሪኦም ኸ ልምልሙልኻ ካብ ከምዚ ዓይነት ውድድር ተዝሕተሎ ማለት እያ ለኣና ለዞም ትሕቴና ለለው ብጣዕሚ ሓሪፍ ዕድል እዩ ያው ከምዚ ዓይነት ስፖርትስ بصفي تتكايد أو زيهون أو تجرايهون هم زي عانت وددر تتزجاج حريف سين الدرجة ويل متسافي هون نعمتنا لو أنت أنا متنا كلنا حنتي اللي بتوكايدكو إيدكو عشرة زلتنا مقالة عندرتها يا قدم كلن كتما أقول عسلست أمريكا لو تخيل وددر هزون لو لتكو تجارو لتكو توجه أتيم زلونا يا هم تريهم لهم سجنات يوم هم تقول لها عمهم بسنين بونا بخول بعقمي يخون بفيزيكال يخون كم ترى لله تقرأ تركال لخن تمتكوني خالي خوني تقرأ مقالة عندرتها راح تخونس كالي كلون بيدكو عشوا لخفري يا ملختي محلالف مالتي كالي بغانتا كرونومتر ابز تخيده وددر بشكليتا دق تبعتيو 30 كيلومتر شفن خوينو تግራይ ቀዳማይ ሜዳልያ ወርቂ ኦሮሚያ ካልኣይ ሜዳልያ ብሩር አዲስ አበባ ሳልሳይ ሜዳልያ ነሐስ ተዓዊቶም በደቅ አንስትዮ 20 ኪሎሜትር ሸፈነ ውድድር ክሮኖሜትር በጋንታ ኦሮሚያ ቀዳመይቲ ትግራይ ካልአይቲ አዲስ አበባ ሳልሰይቲ ብምዃን ዛዚመን ኣብ ኩዕሶ ሰኪዕ ድማ በደቅ አንስትዮ 3-3 ወይ ድማ ፍርቅ ሜዳ ምስ ሲዳማ ዝገጠመት ትግራይ 3-1 ስዒራ ኣብ ጸወታ ሙሉእ ሜዳ ድማ ምስ አዲስ አበባ ዝገጠማ አባላት ሕሪት ጋንታ ኩዕሶ ሰኪዕ ትግራይ 47-19 بعوت أديس أبابا تزازيمم أب سبورت دارت بنزل أب استخدام صوتا تصوت تجري بخلتي صوتا ناب وانش حليفهم نستوى ده الزبطاب يا ريت قبل كتابير كاب كتما أديس أبابا برافو ሳልሳይ ሰሙን ጾታ ፕሪሚየር ሊግ ኢትዮጵያ ሰለስውን በሰለስተ ግጥማት ቀጽሎም ተሳሊጥ ተመለውም በመሰረት እዚ ኣብ ደርቢ ትግራይ ዘራኸበ ጾታ ጋንታት ሽረ ምድረገነትን ወልዋሎ ዩኒቨርሲቲ ዓዲግራትን ብናይ ሓባር ውጽኢት ባዶ መፈጸም ተረኺቦም እዚ ውጽኢት ንጋንታ ሽረ ምድረገነት እንተኻታሊ ኸላይ ግዜ معرن حال دماء عوت تخون نجان تاول والإنفرست عدقات بانصارو كاب حسلت تصوتا فلا ما حد نتوز رخوت وسيت خوين تمزجي لهم أبخارت قطمات إتيو إلكتريك مس 400 كتماب زراخة تصوتا ون جان تا إلكتريك سلسلة نحادات تعوتام بهذا الكتمام سيتيب أبو نابز نورت صوتا بعد مفصل تاريخي بلهم تم قطمات روعن حموسن ونتقصلو أبعلة حموس جان تا مقالة 7 درتا مس دريدا كتمام كتراخ بيام زي خبركم تملكتنا الساعات زبنا يوم زينات سبورت تلفزيون تجراي نجيب مسنيرم السلام خبركم تملكتنا على توزيناتنا وبزازيمنا سلت مكتالكم كبرت هابلنا ببزلغمو سنة جزا